فيديو: الشيخ ماميدو يعتزل الغناء ويعلن توبته، وأول زيارة له لمكة لتأدية مناسك الحج، ويفاجئ الجميع بتصريحه حول السبب الرئيسي وراء اعتزاله الفن وتوبته. تفاجأ قبل قليل كل الشعب الجزائري وكل محبي أغاني الراي لحظة إعلان مغني الراي الشيخ ماميدو خبر قرار اعتزاله الغناء بشكل رسمي، وينشر أول فيديو له من مكة وهو يؤدي مناسك الحج، ويفاجئ العالم لحظة كشفه عن السبب الرئيسي وراء إقدامه على اتخاذ هذا القرار. وإليكم التفاصيل الكاملة. يعتبر الفنان المثير للجدل الشيخ ماميدو من أشهر مغنيي فن الراي بالجزائر، حيث بدأت مسيرته بالغناء في الملاهي الليلية، وبعدها انتقل لعالم الشهرة بعدما أتيحت له الفرصة للظهور في شاشات التلفزيون، ما أكسبه شهرة كبيرة رغم شكل ملابسه وتسريحات شعره والإكسسوارات المثيرة للجدل التي يظهر بها كل مرة، إلا أنه لديه ملايين المحبين لأغانيه في الجزائر والوطن العربي، وكذلك من الجالية العربية في أوروبا. وتفاجأ وفرح كل الجزائريين قبل قليل بالأخبار المتداولة على مواقع التواصل بخصوص إعلان الشيخ ماميدو رسميا قرار اعتزاله وتوبته، وينشر مقطعا له من الحج وهو يؤدي مناسكه. وحسب ما قالت نفس المصادر فإن الشيخ ماميدو نشر فيديو قصير على حسابه الرسمي يعلن فيه توبته ويكشف السبب وراء هذا القرار، حيث قال إن السبب الرئيسي وراء اعتزالي وتوبتي هي رؤية جاءتني أثناء نومي، حيث جاء عندي رجل يرتدي الأبيض ووجهه يشع بالنور ولديه أجنحة بيضاء وكبيرة، وقال لي: تب إلى الله وعد إلى الطريق الصحيح قبل فوات الأوان. ونشر أيضا صورة له من الحج وهو يؤدي مناسك، وهذا ما أفرح وأسعد كل الجزائريين.